देवबंद से हाँ प्यार है, देवबंद से हाँ पालिहाना प्यार है। अल्हम्दुलिल्लाह अल-अलीम अल-मुक़्तदिर खालिक़ अश-शम्स वल-क़मर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु الذي أرسل إلى كافة أهل البر والبحر فقام بأمر ربه فأنذر وجاهد في سبيله وشمر صلى الله عليه وعلى آله وأكثر وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المحشر. أما بعد، إخواني في الله وأساتذتي الأجلاء، إني أريد في هذه الحفلة المباركة الميمونة أن أوجه كلامي إلى هيئة الشخصية العبقرية التي خدمت العلم والدين وأدهشت العالم كله بخدماته الجليلة. العالم النابغ الذي ترك وراءه من نظائر الآثار ما استفاد به الأجيال ولا يزالون. الأستاذ المتضلع الذي يباهي به التاريخ الإسلامي بل التاريخ الإنساني كله. المعلم الناجح الذي لن ينساه التاريخ أبدا. الفقيه المتمكن الذي لا يزال اسمه يتلألأ على سماء العلم والمعرفة. المحدث الجليل الذي تنورت بمآثره صفحات التاريخ الإسلامي مشرقة بيضاء تعثرت بعلمه الندوات وطابت بلقائه الأمسيات وسعدت بوجوده الجلسات. ينجذب الطلاب إلى دروسه في الحلقات ويقبل العلماء على محاضراته في المؤتمرات. كان ذلك شخصية شيخنا الحبيب المحدث الجليل الفقيه النبيل فضيلة الشيخ المفتي سعيد أحمد البارقوري رحمه الله رحمة واسعة، الذي انتقل إلى رحمة الله وترك بوفاته فراغا لا يمكن أن يملأ بسهولة إلا أن يشاء الله، فإنه على كل شيء قدير. لما جاء خبر وفاة الشيخ تعثرت به الأبواب وتلعثمت به الشفاه، وقال القلب هذا خبر لا أخبار، وقالت النفس ما أشد هذا المصاب على القلب وما أقصاه. إخواني في الله، ولد هذا الفضيل الغالي عام 1360 من الهجرة النبوية، الموافق عام 1940 من الميلاد، في قرية كالرة بمنطقة بارنبور من ولاية جرات بالهند. تعلم العلوم الابتدائية في المدارس المختلفة بما فيها جامعة مظاهر العلوم والمدارس التي تقع في منطقته، حتى التحق بالجامعة الإسلامية دار العلوم ديوبند عام 1308 من الهجرة النبوية، وتخرج فيها عام 1082 من الهجرة النبوية. فاضلا عالما صالحا حاصلا على المركز الأول في الاختبارات النهائية، ثم التحق بقسم الإفتاء وبذل جهودا جبارة فأصبح ذا أهلية فارغة وكفاءة ممتازة. أيها السادة، إن الشيخ قد عانى كثيرا من المشاكل والشدائد. والمحن والمصائب في سبيل تلقي العلم، وهجر في طلب العلم أرقام فحصل على العلم والسفاء، وأخذ الرماية بالإسلام حتى ترأس وساد، وعم علمه البلاد والعباد حتى ترأس وساد وعم علمه البلاد. وبعد
في هذا المجال، وحالفه نجاح وراء نجاح، وحالفه نجاح وراء نجاح، وكذلك اعتنى بالتصنيف والتاليف بالاستقرار، فأحرز تقدما فارقا في هذا المضمار، فأحرز تقدما فارقا في هذا المضمار، وزود المكتبة الإسلامية بتصانيفه العلمية الفريدة المتنوعة، بما فيها كثير من المؤلفات يبلغ عددها نحو 50 مؤلفات. أيها الجمع الكريم المبارك، هذه حقيقة ساتعة نيرة بيضاء، أن الأمة المسلمة كلها حزينة جدا بفراق الشيخ سعيد أحمد البانكوري. وكيف لا تحزن؟ ولم لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته علما بارزا من أعلام الكتاب والسنة. وكيف لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته قلما بليغا طالما أقل المكتبة الإسلامية بمستريح الأفكار وروائع الحكم. ولماذا لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته لسانا مفوها رأى أمسكة الخرافيين تمتد إلى جوهر الإسلام، فقد دعاها بالأدلة القاطعة والحجج السادعة. وكيف لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته شخصية علمية فذة نفعت الأمة وأشبعت الغنى وشرعت الصدور وأنارت الأبصار والعقول. وكيف لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته مربيا فارغا لعب دورا بارزا في تربية الأجيال الناشئة، تربية علمية دينية. وكيف لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته مؤلفا نابحا. وكيف لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته داعية مخلصا حكيما وظف أوقاته الثمينة ولحظاته الغالية في مرضات الله، وتحمل المشقة والتعب في سبيل خدمة الدين وعبادة الله. ولا شك أن وفاة الشيخ رحمه الله فاجعة عظيمة لا تعوض، وظلمة في الإسلام لا تسد، ونقص في الأرض لا يجبر. أسأل الله الكريم أن يتغمد الفقيد بغافر رحمته ومغفرته. أسأل الله الكريم أن يتقبل حسناته وخدماته